هاي كيف بدك تتخلص منها يا مدير؟ ها؟ العاب العاب ورجيني شطارتك. يحرق اخت الزرق، يحرق اخت الزرق. وهي اخذتك على الخشب يا ابو دياب. يعطيك العافية، هذا الدق حياتك كلها يا ابو دياب، ولك يعطيك العافية يا ابو دياب. يابا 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 رد علي يابا. شو صار لك يابا؟ يابا شو صار لك يابا؟ مات ابو دياب. رحمة الله عليك يا ابو دياب.